السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة طبخ هبة وفيديو جديد. كنتمنى يلقاكم وانتم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفة ديال المخمار في الفرن. كيجي من اروع ما يكون، خفيف وهشيش ومورق ولذيذ بزاف. فتابعوا معايا الفيديو باش تعرفوا على المكونات وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. غادي نبداو على بركة الله. فبالنسبة للمكونات غادي نحتاج 500 غرام ديال الدقيق فرينة و120 غرام ديال الفينو او دقيق القمح الصلب. عندي معلقة كبيرة من الخميرة ديال الخبز، معلقة صغيرة ديال الملح، معلقة صغيرة من الخميرة ديال الحلوى، واحد جوج معالق كبار ديال العسل. غادي نحتاج كيس ديال السكر فاني وربع معالق كبار ديال الزيت النباتية ما يعادل 31 غرام. وعندي الماء يكون دافي باش غادي نجمع العجين. دابا ندوزو لطريقة التحضير. غادي نضيف داك الكيس ديال السكر فاني وديك الزيت على الدقيق وغادي نخلطهم مزيان. كنحاول نرمل داك الدقيق بديك الزيت. من بعد ما غادي نخلطهم جيدا غادي نبدا نضيف الماء بالتدريج حتى يتجمع ليا العجين. وتقدروا تعوضوا الماء بالحليب كما بغيتوا. وبالنسبه للعجينه فنديروها هكا شويه مرخوفه، ما تكونش قاصحه، يعني تكون كتلتصق في اليدين. بالنسبه للكميه ديال الماء فاستعملت تقريبا 350 غرام. فانا حتى السوائل كنعبرهم بالغرام بحال المكونات الجافه. صافي هنا من بعد ما جمعت العجين فكيجي القوام ديالو بحال هكا كما كتشوفوا. كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتجي مرخوفه وكتلتصق في اليدين قليلا. بعد ما جمعتها مباشره وضعتها في بلاستيك غذائي وغادي نخليها ترتاح، يعني ما دلكتها ما عجنتها، غير كنجمعوها وكنديروها في بلاستيك غذائي كنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق. ومن بعد خرجتها من البلاستيك جمعتها هكا واحد شويه وغادي نقسمها لثلاثه ديال الكويرات. من بعد ما قسمت العجين فانا وزنتهم باش يجوني هكا القطع نفس الحجم وغادي نبدا نكورهم. كنكورهم بهذا الشكل ومن بعد غادي نوضعهم في واحد الطبسيل او بلاطو اللي يكون مدهون بشويه ديال الزيت وكندهنهم حتى هما. كنغطي عليهم بواحد البلاستيك وكنخليهم يرتاحوا تقريبا هكاك واحد 20 دقيقه. وصافي هنا بعد ما ارتاح لي العجين غادي نبداو نطلقوه. بالنسبه للتوراق فغادي نحتاج شويه ديال الفينو اللي خلطت معاه واحد المعلقه كبيره ديال النشا او المايزينا. وغادي نحتاج الزبده والزيت. فخديت هنا اول كره وغادي نبدا نطلقها. في الاول غادي نستعمل غير الزيت، يعني حتى نطلقوا العجين ديالنا مزيان عاد غادي نستعملوا الزبده. فكنحاولوا نرققوا العجين قدر المستطاع، غير ما تخليوش العجين ديالكم يرتاح بزاف حيت راه فيه الخميره ديال الخبز. حيت الا خليتوه يرتاح اكثر من القياس فمنين غادي تجيو تطلقوه غادي يبدا يتقطع معكم. فغير ديروا العجينه مرخوفه وما تخلوش العجين يرتاح بزاف كما قلت لكم، غير واحد 20 دقيقه راها كافيه. هنا من بعد ما طلقت العجين مزيان هكا على شكل مربع كبير غادي ندهن بالزبده. بالنسبه للزبده اللي استعملت انا هنا ديال البواطه وما ذوبتهاش حيت هي كتكون رطبه فاستعملتها هكاك. ولكن الا استعملتوا المارغرين فضروري ما تذوبوها هكا واحد شويه حيت هي كتكون قاصحه. من بعد ما دهنت بالزبده ورشيت بداك الخليط ديال الفينو والنشا غادي نبدا نطوي بهذه الطريقه بحال الشكل ديال شريط اللي غادي يجي هكا طويل. كنحاول هكا نقاد مع الجوانب ومن بعد ما غادي نسالي غادي نقطع الشريط لستة ديال القطع. حاولوا انكم ديروهم قد قد. فانا في هذه اللقطه منين كنت كنقطع التصوير كان موقف وانا ما رديتش البال. المهم كتقطعوا الشريط لستة كما بغيتوا ديروهم كبار او صغار. ومن بعد كديروا كل جوج مع بعضياتهم، يعني كديروا وحده فوق وحده. فانا غادي نعاود معكم واحد المسمنه وغادي نوريكم الطريقه باش تقطعوا. بالنسبه للمسمنه الاولى فانا قطعتها غير على 6 ولكن الزوجه غادي نقطعها على 8 حيت بغيت هكا الحجم يجيني شويه صغير. وانتم كما قلت لكم الحجم كيبقى من الاختيار ديالكم، بغيتوا ديروهم كبار او صغار كما بغيتوا. صافي وضعت دوك الحبات هكا في البلاطو، غطيت عليهم بالسلوفان، ضروري ما تغطيو عليهم باش ما يشفلكمش العجين. صافي هنا خديت المسمنه الثانيه بنفس الطريقه غادي نطلقها مزيان. حاولوا انكم ترققوا العجين قدر المستطاع، ما تخليوهش غليظ حيت غادي نطويوه كما شفتوا. من بعد فجبدوا هكا يعني القنوطه الاطراف ديال العجين. ومن بعد ما طلقته مزيان كندهنوا جيدا بالزبده. ومن بعد كنرش بداك الخليط ديال الفينو والنشا. وصافي غادي نبدا نطوي كما الطريقه الاولى، كنطويو بحال هكا حتى كنحصلوا على شريط اللي يكون طويل. فكنطوي ونقاد ونشوف الا كانت هكا شي بلاصه مطويه كنقادها. من بعد ما غادي نطوي الشريط ديالي مزيان كنقرصو هكا شويه بيديا. ومن بعد غادي نجيب الموس كنقطعو في الوسط على زوج. عاد من بعد غادي نقطعو هكا في الوسط كما شفتوا.
المهم حتى نحصل على 8 ديال القطع. وهنا غادي نبدا نهز وندير وحده فوق وحده بهذا الشكل. فكنشوف يعني هكا القطعه اللي جات شويه رقيقه كنديرها مع القطعه اللي جات شويه غليظه، باش يجيو هما هادوك. يعني ما ديروش قطعه رقيقه مع قطعه رقيقه، حيت دائما الاطراف كيجيو شويه رقاق على العجين اللي كيكون في الوسط. وصافي هنا بعد ما ساليت المسمنات ديالي بثلاثه، غادي نبدا نشكل المخمار ديالي. غادي نبدا باول وحدين، يعني بديت بهم كيكونوا ارتاحوا قليلا، كنقرصهم هكا شويه بيديا، ومن بعد كنبدا نجمع الاطراف بهذا الشكل. كنجمع مزيان داك العجين هكا على شكل كويره. صافي كنقاد هكا شويه مع الجوانب، كنوضعها جانبا. كندوز للثانيه بنفس الطريقه، كنطلق هكا المسمنه شويه بيديا، ومن بعد كنجمع الاطراف جيدا. فحاولوا انكم تلصقوا يعني داك العجين مزيان، وصافي كتقلبوها هكا على وجهها، كتقدوها مع الجوانب. فالطريقه راها سهله، يعني ما كتقرصوش دوك المسمنات بزاف، غير واحد شويه كما راه موضح في الفيديو. وصافي كتبداو هكا تجمعوا الاطراف ديال العجين وكتقلبوها هكا على وجهها. وكما قلت لكم بالنسبه للحجم فراه كيبقى من اختياركم. فانا درت هنا جوج يعني جوج احجام، الحجم الكبير والحجم اللي جا شويه صغير، غادي تشوفوا معايا في الاخير. وانتم يعني الحجم اللي عجبكم ديروه. فهاد المخمار راه كيجي رائع وساهل في التحضير، يعني طريقه التحضير ديالو ساهله. كتوجدوا هكا دفعه واحده حسن ما تبقاو تطلقوا كل وحده بوحدها. هنا من بعد ما ساليتهم كاملين، غادي نبدا هكا نقرصهم واحد شويه، وصافي غادي نوضعهم مباشره في اللاطه فاش غادي يطيبوا. ما ترققوهمش بزاف، يعني غير واحد شويه كما راه موضح هنا. صافي كنوضعهم هكا في اللاطه. اللاطه بطبيعه الحال تكونوا مفرشين لها الورق ديال الطبخ، او دهنوا هكا بشويه ديال الزيت، باش ما يسقلكمش هكا المخمار منين تدخلوه الفران. غادي نكمل بنفس الطريقه، المهم حتى نقرص كاع الكميه اللي عندي. وهنا من بعد ما ساليت التكراس وستفتهم بحال هكا في اللاطه، غادي نغطي عليهم بواحد المنديل، وغادي نخليهم يخمروا واحد شويه، تقريبا هكا واحد 20 دقيقه، المهم حتى لنص ساعه على حساب الجو. وصافي من بعد ما غادي يخمروا، هنا كما كتشوفوا من بعد ما طلعوا واحد شويه، غادي ناخذ صفار بيضاء اللي ضفت له قطرات ديال الخل، وغادي ندهن الوجه ديال المخمار من الفوق. اللي ما بغاش يدهن بالبيض فيقدر يدهنو غير بالزبده كما بغيتو. من بعد ما غادي ندهن له الوجه بالبيض، غادي ندخلو الفران. الفران تكونوا شعلتوا عليه يعني في هذا الاثناء يسخن هكاك واحد 5 دقائق قبل. وكتدخلوا المخمار ديالكم كديروه من الفوق، النار تكون شاعله غير من التحت. كتخليوه يطيب على نار اللي تكون مهيله حتى تشوفوه طلع وتسنفخ وتحمر من التحت. عاد كتشعلوا ليه النار من الفوق او كتهبطوه لتحت باش يتحمر الوجه ديالو. كيكون هذا هو الشكل ديالو من بعد ما طاب، فراه كيجي رائع. فانا خليته هنا برد واحد شويه، ومن بعد زينت له الوجه بشويه ديال العسل، فدهنته بالعسل وزينته بشويه ديال الكاوكاو اللي محمر ومهرمش، وشويه ديال اللوز ايفيلي. فكان عندي شويه كاوكاو وشويه لوز فخلطتهم. وانتم كما كنقول لكم دائما، فالتزيين راه كيبقى حسب الذوق ديالكم وحسب داك الشيء اللي كان متوفر عندكم في الدار. وصافي كتكون هذه هي النتيجة النهائية ديال المخمار. كيجي الشكل ديالو بحال هكا، فراه كيجي رائع بمعنى الكلمة. كيجي خفيف ومرق من الداخل وهشيش ولذيذ بزاف. فغادي نفتح لكم وحده باش تشوفوا كي كيجي من الداخل كما شفتوا. يعني كيجي طايب مزيان على خاطرو، من التحت ومن الفوق من جميع الجهات، وكيجي محمر. فكما كتشوفوا من الداخل كيجي مورق. فكنتمنى تجربوه حيت فعلا راه كيستحق التجربه وكيجي رائع. دوك الورقات من الداخل كيجيو طايبين مزيان. فواخا كتشوفوهم يعني هكا غلاض حيت راه فيهم الخميره ديال الخبز، ولكن كيجيو طايبين وكيجيو خفاف. فحاولت انني نقرب لكم هنا مزيان باش تشوفوا يعني التوراق كيجي من الداخل. فالتصوير ما جاش واضح مزيان حيت كانت الشميسه داخله في هاد البلاصه فاش كنصور، يعني الكوزينه كما كتشوفوا الاشعه ديالها راها ضاربه يعني هكا في المكان فاش كنصور.
ولكن راه كيجي رائع، كيجي هشيش وكيجي خفيف ومرق من الداخل، فكنتمنى ينال الإعجاب ديالكم. وصافي بهكا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو أخواتي، فكما العادة إلا جربتوا الوصفة وعجبتكم ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة، وكذلك تفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي، وما تنساوش تخليو لي واحد لايك. الله يجازيكم بخير، ونخليكم دابا في رعاية الله حتى الوصفة القادمة بحول الله.